اهلا وسهلا بكم في وصفة جديدة وفيديو جديد. نتمنى ان شاء الله انكم تكونوا بافضل حال. اليوم حبيت انني نشارك معكم حرشة كتجي جد رائعة، حرشة يومية كتجي ولا اروع. مكونات بساط متوفرة عندنا في البيت. بقاو معايا تشوفوا المكونات وطريقة التحضير. فرجة ممتعة، وكما كتشاهدوا مكونات بساط متوفر عندنا في البيت. غنحصلوا على واحد الحرشه انا كنسميها حرشه السريعه، حرشه المقلاة. كتجي رائعه جدا. هنا عندي حبه من البيض، عندي كذلك ربع كأس ديال زيت المائده، عندي ساشي ديال بيكين باودر، عندي كأس ديال الحليب، عندي كأس ونصف ديال سميده رقيقه ديال البغرير، عندي ملعقه كبيره ديال سكر حبيبات، عندي كذلك قبصه من الملح. وغادي نجيب واحد البول وغادي نصب السميده ديالي. عندي كاس ونصف ديال السميده رقيقه، وانتم واللي حبيتو بغيتو تضوبلوا المقادير ماشي مشكل. غادي نضيف كذلك قبصه من الملح، وغنضيف ملعقه كبيره ديال سكر حبيبات، ونضيف كذلك ربع كأس ديال زيت المائده، وغادي نمزجوا الكل بواسطه سباتولا بهذا الشكل حتى كتبسبس معانا السميد ديالنا. وغادي نضيف ساشي ديال بيكين باودر يعني خميره الحلويات، وغادي نمزج الكل جيدا، ونضيف كذلك حبه من البيض. هي حرشه كتجي رائعه جدا، انا كنسميها الحرشه السريعه، كتوجد معنا بسرعه وما كتاخذش لينا وقت كتير. وغادي نضيف من بعد ما غادي ندمجوا ليا المكونات كاس ديال الحليب بحراره المطبخ بقياس كاس العنبه. غادي نمزج الكل بهذا الشكل هذا. غادي يتضح لكم ان الخليط غادي يكون شويه مطلوق، فما تخافوش منه. غادي نحرك جيدا ونخليه جانبا، وغادي ناخذ مقلاة ما كتلصقش لينا. غادي ندهنوها بشويه ديال الزبده بهذا الشكل، وغادي نرشوها بالسميده الرقيقه حتى كتلبس لينا المقلاة كامله، ونزولوا الفائض. وغادي بواسطه سباتولا غادي نصب الخليط ديالنا في المقلاة بهذا الشكل، وغادي نسرحوه بواسطه سباتولا كذلك تدريجيا حتى كنسرحوه على المقلاة ديالنا بهذا الشكل هذا. غادي نبداو نبسطو فيه تدريجيا حتى كياخذ لينا الشكل المقلاة او لا فورم ديال المقلاة. وغادي نعملو على سطح العمل، وغادي نبدا نضرب فيه باش كيتحيدوا داك الفقاعات عفوا ديال اللي كيخرجوا لينا. وغادي نعملها فوق نار تكون عافيه مهيله. من بعد ما كطيب لينا فهي كطيب بسرعه، غادي تشوفوا بانه راه تحمرت لينا من الجناب. غادي نرشوا شويه ديال السميده رقيقه، وغادي نمسوها غنلقاوها بانها ما كتلتصقش لينا بالايدي ديالنا. وغادي نقلبوها للجهه الاخرى، ونعاودو نردوها للمقلاة باش كتحمر لينا من الجهه الاخرى، ونبداو نحركوا فيها تدريجيا. راها ما كتاخذش لينا وقت كتير. نتلاقى معكم ان شاء الله في طبق التقديم. من بعد ما طابت لينا تلاقيت معكم في طبق التقديم. كتجي حرشه ولا اروع، حرشه السريعه، حرشه المقلاة. غادي نقطع معاكم طريف، كتجي لذيذه وبنينه وهشيشه. يا سلام الا قدمناها بشويه ديال العسل والكونفيتير والزبده والشوكولا بالنسبه للدراري، واحد البراد ديال اتاي كنقدمها لكم بالصحه والراحه. رائعه رائعه جدا، نتمنى انكم تجربوها. انتم شوفوا القوام كيف كيجي، كتجي ولا اروع.
نتمنى ان الوصفة تنال رضاكم وتجربوها، فهي اروع ما يكون. نتمنى كذلك انكم تبارطاجيو في المواقع التواصل الاجتماعي وكذلك مع الاهل والاحباب باش تعم الفائدة. ولا كنتوا اول مرة كتشاهدوا قناة شيوة الضاربة ديال عمر، تابوناو وفعلوا الجرس باش يوصل لكم كل جديد باذن الله. وما تنسوناش من لي لايك وشي كومونتير او لا تعليقات تكون زوينه. وكنشكركم جزيل الشكر كل من كيدعم قناه شيوة الضاربة ديال عمر. نتمنى لكم الصحه والعافيه، دمتم في رعايه الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته في وصفه جديده ان شاء الله. الى اللقاء.